السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم حبيت ندير معكم la soupe تاع الخضره. انا نديرها على طريقه زمان، ما نديرش البصل. واش درت؟ درت poireau، كرافس، بطاطا، خروديه، درت طرف هذا قسمته على زوج صغار، درت عدس الاحمر، هذا زدتو اضافه هايل مليح. هايلك القرعه، درت زعيتره، درت الثوم خليته، درت 3 سنينات ثوم، فلفل كحل والملح، هذا ما كان. ودرت شوية زيت، مزيج من زيت زيتون وزيت المائده. ما نسيت والو. كاين اللي يحب يدير اضافات كيما لوبيا mangetout، موالفه نديرها نقسمها صغيره. هادو مسالة الذوق. دوكا واش ندير؟ ما نمرق ما والو، نخلي كلش يتقلى، نخلوه يتقلى على غرضه ونعاود نوريكم. شوفوا راني نقلي كلش. الكرافس درت الورق و les tiges كيف كيف. انا زروديه ما نديرش بزاف، ما نديرش بزاف، ما نحبش تعطي اللون الاحمر هذاك. يا ربي ولا كانت كبيرة ندير وحده. ودائما نقول لكم على حسب عدد الافراد، بصح هكاك وما نديرش بزاف زروديه، تعطي ذوق حلو وتزيد دير اللون. ما نحبش انا la soupe تاعي تخرج حمراء. راني مرقت شوية على جال هذاك العدس باش ما يلصقش، العدس يلصق. درت كمش عدس حمر هذاك شمختو، شللتو مليح ومن بعد رميتو لهنا. هذاك مرقو شوية كي ديروه باش ما يلصقلكمش، العدس يلصق. راني مرقت شوية وخليته قبل ما نمرق على خطره. بعد ما تقلى كلش قليت بلا عقل، مرقته، هاي مرقته، خليه يطيب على خطره، ما نزيدلوش. هاوليك هايلك الخضرة تاعنا بعد ما طابت. هايلك حبيت نقول لكم، شوفوا des fois تصرى لكم ولا la plupart تصرى لهم كي ديروا la soupe تاع الخضرة، des fois اللحم ما يطيبش، الخضرة طيب واللحم تلقاوه مازال ما طاب. انا واش ندير؟ نحي شوية من la sauce هادي ونزيد ما مغلي، bien sûr ندير الملح، نخاف يخرج لي مسوس، ونعاود نكملو مع المرقه تاع هادي وشوية ما مغلي، نكملو وحدو اللحم ونروح نرحي هاد الخضرة. des fois الخضرة تطيب واللحم ما يطيبش، تصرى هاد العفسة. انا واش نقول لكم، انايا ما نرحيش بالروبو، ما نميكسيش بالروبو، انا ندير بطريقة زمان، نحب ب la moulinette تاع الخضرة تاع زمان. حنا ما نحبوش بالروبو، نحب بهادي. donc واش ندير؟ نروح نميكسيه بهادي وبعد نعاود نولي لكم. هاي لك la soupe تاعنا بعد ما رحيتها، هاي لك ما رحيتهاش بالروبو. هذه مسألة الذوق، على بالي دوكا الكترام يديروا يرحيوها بالروبو، انا لا لا، ب la moulinette تاع خضرة تاع بكري. ما نقدرش انا ناكل la soupe اللي مرحيه بالروبو. هاي لك كيما رحيناها، ما نديرلها ni crème fraîche ni fromage، نديرلها زيت زيتون مع الخر. هاوليك هذه هي la soupe تاعنا. ما نحبش هذه صحية، ni crème fraîche ni fromage، شوية زيت زيتون، نعاود نسخنها بلا عقل، خلاص هاي واجدة. شوفوها. خياتي هذا هو الشكل النهائي la soupe اللي. درتها لكم اليوم. انا درتها على الطريقة التقليدية اللي كنا نديروها زمان. زمان ما كناش نديرو البصل les soupes، كنا نديرو poireau، كنت ندير كرافس، poireau، زعتره، طريقه تاع زمان، ما نمكسيوهاش بال robot، ب la moulinette تاع الخضرة اللي معروفة زمان. نتمنى تكون عجبتكم طريقه التحضير، تبعتوا كاع مراحل تحضيرها، وبرك زدت لها لمسه تاع هذاك العدس الاحمر، زدتو عن تجربه، يعطي ذوق رائع لهاد la soupe ويزيد لها قيمة غذائيه. جربوا هاد la soupe ما تندموش. رافقتها بالمطلوع، تجي بنينه كذلك مع المطلوع، ودرت لها اللمسة تاعي الاخرانية هي زيت زيتون. ما ندير crème fraîche، ما ندير فروماج، زيت زيتون وشهيه طيبه. واش نقول لكم؟ تهلاو في روحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.